نوفل جماسوفل. السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير. مرحبا بكم في هذا الفيديو هذا. غادي نهضر فيه على كما شفتوا في العنوان، غنهضروا على الحقائق اللي ماشي صادمه، ولكن الحقائق اللي خاص الانسان يعرفها، وإلا ما كنتيش عايش هنا ما غتعرفهاش. داكشي علاش انا جيت ندير فيديو، حيت انا عايش هنا، وهذا الفيديو موجه للناس اللي باغا تهاجر ولا عايشه في المغرب باغا تعرف على كندا، ولا اللي باغا تهاجر باغا تقلب على l'information. نعطيك واحد الحقائق بسيطة وضروري كنتمنى انك تكون عارفهم قبل ما تجي، حيت حتى انا كنت كنتمنى اني نكون عرفتهم قبل ما نجي. على بركة الله بداو باول حاجة. اول حاجة سيدي هي البرد. البرد اللي نعيا ما نوصف لك، ما يمكنش نوصف لك exactement البرد ديال بصح اللي كاين هنا. علاش؟ حيت ما عمرنا عشنا في المغرب، ولا كنتي ما عمرك ما خرجتي من المغرب، ولا ما عمرك ما جيتي شي مرة ولا ما عمرك مشيتي شي بلاد باردة بحال ال style ديال كندا، je pense pas كتعرف، ما غاديش تعرف واخا نعيا ما نقول لك كما قلت لك. ما علينا، في المغرب كنسمعوا moins 20 ولا moins 18، كنقولوا ممكن غتلبس ليها الطاقية ديالك والليغات والجاكيت راه بخير. لا، علاش لا؟ حيت خاصك طاقية مزيانه، خاصك ليغات مزيانين، وخاصك جاكيطه مزيانه. ماشي جاكيطه، ما تجيبش معاك جاكيطه من المغرب. اول حاجة خاصك جاكيطه تجريها هنا. جاكيطات هنا تيكونوا مكتوبة فيهم، تيكونوا des manteaux d'hiver اللي مكتوبة فيهم moins 20 ولا moins 30 moins 40، هادوك اللي خاصهم، هادوك اللي كيصلاحوا. ما علينا، كما قلت لك تجي هنا غادي تشري حوايج، والبرد كون اكيد انك كتشوف واحد البرد اللي ما عمرك ما شفتيه. حيت دابا وانت كتشوف هاد الفيديو دير pause وسير لل frigo، frigo ديال الثلاجة، حل الفريغو وخشي راسك وحاول تسد وخليه شوية وشوف باش تحس. هذاك الاحساس اللي غادي تحس به ولا داك البرد اللي غتحس به راه هو بداية البرد ديال هنا، هذاك هي البداية، فهمتي؟ اما ديك ناقص 20 ناقص 23 كتولي عادية في ال mois ديال décembre janvier و février، هذيك راه هذيك خليتيش هنا حتى هنا وتفاجئ بها. المهم اجي واجد ليها وصافي. هذه هي اول حاجة، البرد. ثاني حاجة شنو نقدر نقول لكم هنا اللي انا كنشوفو اللي خاصك ضروري تعرفها، اللي هي الغلا. هنا في كندا الدنيا غالية، كلشي غالي. حتى في المغرب je pense مؤخرا على ما سمعت كلشي ولا غالي، ما يمكنش تقارن تما مع هنايا. المهم لا مقارنة، غير هو هنا الدنيا ولات غالية بزاف، لا من درجه ديال الكرا، لا من درجه الماكلة، لا من درجه ديال، لا من اي ناحية صراحة، من اي ناحية غالية هنايا. Surtout العامين ولا 3 سنين الاخرى كاع، maximum 3 سنين الاخرى مورا كوفيد. العام الاول مورا كوفيد كان عادي، mais قبل الكوفيد على ما كيعاودوا الناس هنا هي فين كانت الدنيا زوينة. Donc وكنظن ان الدنيا غالية هنا، الواحد خصو يجي ويكون عارف انه راه جاي البلاد اللي ماشي رخيصة وغاليه. Donc هادي عاوتاني واحد يديرها في راسو ويدير في بالو بلي راه ماشي سهلة من ناحية المعيشة ولا من الغلاء ديال المعيشة، راه ماشي سهل. بعد ندوزو للحاجة الثالثة. الحاجة الثالثة اللي هي كنشوفها شوية sentimentale هي الوحدة. الانسان هنا غادي يبقى وحيد. وحيد شنو كنمعني بوحيد؟ هو انه لا حنين لا رحيم، اول حاجة لا والدين لا خوت لا صحاب، من غير الصحاب اللي غدير هنايا. هما اغلبية ديال الوقت ما كيكونوش نفس الصحاب اللي عندك في المغرب. علاش؟ حيت في المغرب كتكون اغلبية ديال الوقت كابر مع ديك الصحاب، donc عندك معاهم علاقة كبيرة. والواحد اللي عنده خوتو وداكشي ولا ولاد عمامو ولا ولاد خالته وداكشي راه كيكونوا بحال خوتو، donc كيكون عايش في واحد الكره ديال الاحباء، نقدر نسميهم هكا ما عرفتش. المهم هادي ما تلقاهاش هنا. Donc اي حاجة طرات لك هنا غادي تهزها لراسك، donc فهمتي؟ غادي طحتي غطيح لراسك، وقفتي غتوقف لراسك، ومرضتي غتكون بوحدك، ماكلتك غديرها بوحدك، غتصبن حوايجك لراسك، غادي دير كلشي لراسك. Donc غتكون وحيد بوحدك معول على راسك. وهادي كنشوفها انا حاجة مزيانه، واخا هكاك باش الواحد كيعول على راسو، كيحاول développer راسو، يحاول يطور من راسو. وكياخذ une expérience مع الوقت اللي مزيانه، كتنفعو بزاف ديال الحوايج في حياته. حاجة اخرى اللي هي غادي تشوفها هنا وغادي تجيك شويه في شكل هي الناس. الناس هنا، la plupart ديال الناس محترمه، ما غادي تلقى حتى شي مشكل مع الناس من question ديال الاحترام وال respect، احترام ديال لا احترام في الزنقه، لا في الخدمه، لا في القرايه، لا في اي حاجه. شي تمشي دير une activité غتلقى الناس محترمين، القهوة تلقى الناس محترمين. حتى في المغرب كاين احترام في بزاف ديال البلايص، mais هنا زايد عليه نغزه بزاف. donc مازال عندنا في المغرب شي وحدين اللي ولا شي بلايص اللي كتحس بهم ما كاينش احترام بزاف ولا كاينه قلة الادب، mais هنا هذه الحاجة الزوينة هنا اللي ما عمرك ما غادي تشوف قلة الادب، والناس محترمه راسو، كل واحد خدام على راسو، كل واحد عنده واحد الهدف خدام عليه. هنا الناس خدامه، قاريه، كدير كلشي، فهمتي؟ هادي بعدا، هاد ال point هادي انايا جاتني احسن بزاف من المغرب. هادشي اللي كاين. وكاين un point اللي هي الاخرى عندي، هي شنو، كيفاش نقولها، هي الواحد اللي بغى ينجح ولا النجاح بصفة عامه. النجاح بصفة عامة هنايا ولا ما عرفتش كيفاش نقولها صراحه، واش النجاح ولا، المهم النجاح بصفة عامه. النجاح هنايا، الا بغيتي تنجح كاين حاجة وحده اللي خصك ديرها الا بغيتي تنجح. je pense هاد الحاجة كاينه في اي بلاد في العالم، mais انا ندخلها هنا حيت هي اللي كتبان ليا اللي حاجه، اسمحوا لي، اللي هي الانضباط ثم الانضباط ثم الانضباط. انضبطتي غتنجح في حياتك، كتنجح في خدمتك، كتنجح في قرايتك، كتنجح في كلشي. وهذا هو المشكل اللي عندنا حنا ولا اغلبية ديال الناس اللي جاية من المغرب، الدراري اللي كنعرف ولا انا براسي واغلبيه ديال الناس، مشكل واحد اللي كاين هو النجاح، هو الانضباط. الانضباط ما عندناش، malheureusement ما عندناش، واحد ما منضبطش، alors que الانضباط هو سر النجاح كما كيقولوا، وهو هو اللي غيخليك توصل في هذه البلاد ولا تنجح في هذه البلاد، هو الانضباط. الواحد يكون منضبط. الا بغيتي تنجح خاصك تكون منضبط. هادشي اللي كاين، هادشي اللي كيبان ليا وهادشي اللي كنشوف. ولا بغيتو شي جزء ثاني ولا شي معلومة اخرى ولا شي تجربه، بغيتي تعرف التجربة ديالي انا هنا في كندا، ولا بغيتي تعرف شي حاجة عليا انا في كندا personnellement، ولا نقدر نفيد بها شي واحد، كتب لي في commentaire ولا صيفط لي message ولا سولني، مرحبا بك، وندير لك فيديو ولا نقدر ولا نجاوبك في ال privé ولا اللي بغيتي. كنتمنى يكون هادشي فاد الناس اللي غادي تجي وعطاها واحد الفكرة ولو مصغره. غير انا غير بحال قلتي كنفتح لك شوية الطريق، انت تقدر تقلب على l'information، عطا الله دابا منين تجيب l'information. وكنتمنى التوفيق للجميع، ان شاء الله يكون خير، وتهلاو في راسكم. في فيديو واحد اخر ان شاء الله. تشاو.